شفتي اللاينز اللي فيها مش طبيعي. عارفه دي عامله دي انا هسميها ايه؟ هسميها صخره القبعه. طلعت مدهونه بماده حافظه، حالتها صعبه اللي فاتت. هتلاقوا ان في اجزاء طلعت كلب البحر. ده ايه ده؟ ده اللي المفروض ده اسلاف والدلافين. دولفين دلافين كبير. ايه دي؟ دي بقرة دي ولا ايه؟ انا من الفيوم وانت منين؟ انا من الفيوم. انا من المنوفية. دي بقرة شكلها بقرة ولا انا يعني دي عينيا ولا ده ايه؟ راس الحوت دي شكلها بقرة يعني. وبالحلاوه دي. انا كنت فاكره انه النحت ده من